السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، شاهدوا الخيرات الموجودة في أرض الجزائر المباركة، تابعوا معنا هذا الفيديو. السلام عليكم خاوتي، شوفوا الله يبارك خاوتي واد سوف ماذا تنتج. شوفوا خاوتي نوزنوا حبه شحال تجيب، بسم الله. هاي double zéro باش ما تقولوش راهو يكذب. الله يبارك، كيلو 300، نزيدو هادية 2 كيلو 200، هادية الله يبارك 3 كيلو 300، هادية 4 كيلو ورطل. كي نزيدو هادية راه 5 حبات خاوتي، 5 حبات الله يبارك جابوا 5 كيلو 300. الله يبارك، بلاد الجزائر ماذا تنتج؟ فرنسا كي احتلتنا على بالها على احتلتنا خاوتي. بارطاجوا خاوتي، ربي يحفظكم.